اهلا وسهلا ومرحبا. اروح وراها مولا هذه، اروح قول لي. وهذه اللي لمن تشبه هذه الراس تاعها كي تاع الاخ، واش لمن هذه قريتوها؟ ايه بيعوها نفس الشيء، بيعوها 50. لا قال 60، قال 60. كيفاه 50 و60؟ الله يبارك. وش فيها سبيغ اخوي؟ فيها زوج براشيك. وين راك ساكن؟ في العيون. راك في العيون، تسمسيلت. تسمسيلت خيار الناس. قلت لكم ال matériel تاع تسمسيلت. شوف ذاك الاخر وين راح حتى لا سطحه. شوف كون غداوهم مع العرصه هي دعوه الشر. قريت والمهابيل. الله يبارك. انا اعطيني رقمك. 06 66 74 50 07. موتور باطا la suspension خيرات ربي. تبدل ولا تبيعته؟ تبدل وتبيع. ايه معليش. افتح. مرني معاك راك تسكر فيها دعوة الشر. تسكر وحدها. المهم يا جماعة اللي يشريها تسكر وحدها، دير حسابك. براد يمشي، كلشي يمشي. كاروات بالقفله. ايوه افتح لي المحرك تشوف، الله يفتح عليك. عندنا avio، تبدل ب avio. هذه avio شابه شابه، شغل في عمرها حتى من 18 ل 23. هذه كاع الشبيبة. double 4 cam moteur كذا. إيه خيرات الله يبارك، صلاة النبي. شغل جهدها وجهد حالها، حتى تقدر تشريها لل cadeau المدام. ايه ربع بسطوات. ايه ما حسبك شكون محسوب خيرات. ايه هذه كاش ما عندو واحد عود خدام، عندو العزوج خدامه واه عود مو والله عود ايه ايه خيرات الله يبارك. هذاني قريت وان. فيها شوية تاع المكياج. خيرات الله يبارك. اي ربي يحفظكم ان شاء الله. عيطوا له راه في تسمسيلت في العيون. والسلام.